السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كما سمعتوا الأحباب الخبر ديال وفاة محمد الغالي، الله يرحمه ويوسع عليه. كان الفنانين كيشهدوا في حقه وتيقولوا كان واحد الإنسان اللي هو طيب وكيساعد جميع الفنانين وما كيشدش رجليه على حتى شي واحد. سمع شي موت كيمشي، سمع شي قرح تيمشي، سمع شي فرح تيمشي، يعني كان في السراء والضراء مع الأصدقاء ديالو، وخصوصا لطيفة رأفت ملي سمعت الخبر انهارت بزاف ومرضات صراحة، يعني طاحت ليهم، حيت كان كثر من الأخ ديالها، كانت أي حاجة ضراها كانت كتقولها ليه، يعني كانت مرتبة الأخ ديالها، كانت أي حاجة عندها كانت كتشاورو هو الأول، كتهضر معاه، هو تيعيط ليها حتى هو تيستشر معاها، كتستشر معاه، بغاو زعما يمشيو يعزيو شي واحد كيقول لا لا لطيفة خصنا نوقفوا في العزا ديال هذا، خصنا نمشيو عند هذا، يعني ديما كانوا في التواصل. وهي كما قالت كتبكي بحرقة حيت ما قدرتش تمشي تشوفو. فاش سمعت الخبر ديالو كانت في تركيا، وكانت الابنه ديالو ديما كتقول ليها الجديد على الاب ديالها، على محمد الغاوي الله يرحمه، وما قدرتش تمشي تشوفو. قال لك ما كثرت ما عزيز عليها، ما كثرتش تمشي تشوفو في المستشفى. كانت كتسمع الاخبار ديالو غير عن طريق البنت ديالو.